سبحان الله، ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. كملنا 4 جلسات بس، ها؟ اي 4 جلسات 3 أيام. ممكن شوي ارفع رجلك شوي، ارفع واحدة واحدة بس، شوي شوي، خلي قرب، ناجي شوي انت قرب. ايوه ايوه ايوه، بعد. اوكي، يمشي. شفت بطل آسيا يا بهم؟ لا ها؟ هذه آخرته؟ لا معلش. الحمد لله الحمد لله. اللهم قدر الله. اللهم لك اللهم. لا الحمد لله، زين، واجد زين الحين، الحمد لله رب العالمين. من كم يوم هو الموضوع؟ من 5 أيام. أنا سافرت والله يوم الوقفة، جيت أول أمس.